يا جماعة الكل، حبيت نعمل commentaire par rapport اللي صار اليوم في ال vol نتاع تونس بلغراد. طيارة مكرية شرينا فيها من عند ليتوانيا هذه لخ لخ لخ، لكن اليوم وصلنا لل point de crise نتاع Tunisair. Tunisair qui fait des retards énormes، un service merdique، برشا حقرة لل voyageurs نتاعها، surtout اللي نفس ال compagnie اللي يمشيو ويجيو على المطار تاع تونس قرطاج. يشوف الوقت، يشوف الوقت، معناها مش ال compagnie هي بروحها. Est-ce que sabotage؟ On s'en fout. La compagnie elle est en train de devenir une ما نسميها حتى اسم. معناها ملي نعرف Tunisair نعرف retard، نعرف ال service على الحيط، حتى في البلاد، معناها تطلع من باريس تطلع بال retard، alors que باريس منظم. تركيا، الطليان، الالمان، اي compagnie، دبي يطلع في الوقت ويخرج في الوقت. معناها la compagnie ما عندها حتى excuse. اليوم le retard والنفخة نتاع les hôtesses وال stewards ما عندها حتى معنى. اليوم الفلوس اللي خلصوا في العباد اللي هو غالي على الاخر par rapport فما عباد تخلص في فرنسا prix نتاع aller-retour تونس اللي هو بروحه aller-retour لوس انجلوس امريكا. فما cloche معناها بالرسمي compagnie nationale qui devient une compagnie merdique à ce point. لازم فيها حل، soit départ يبيعوا فيها ال privé، soit بدلوا management، بدلوا. Déjà فيها 7800 employés، معناها اللي تقريبا 250 employés كل طياره، 40 destinations، حكيت فوق كل شيء، شيء يضحك. ولات compagnie merdique، ضحك على الاخر في العالم اللي كاين par rapport Air Royal Maroc، par rapport Air France، الى اخره الى اخره. وماشيين ماشيين الحكاية هذه. اليوم الطيارة شعل فيها النار في الموتور، قربت تطيح وعملت atterrissage d'urgence مطار براغ. وضربوا فيها الطيارة باش تموت عباد، على خاطر ال compagnie كاينه طيارة عمرها 26 سنه. شكون مسؤول الحكاية هذه؟ ما نعرفوش بالطبيعه، ما ثم حتى حد باش يتحكم، حتى حد باش يوقف قدام القضاء، حتى حد باش يدل، حتى حد باش يتحاسب. اليوم يلزمنا نشوفوا حل ال compagnie هذه. Tunisair راهي شركة وطنية تونسية. Tunisair ما هياش راهي مثل خواص حد الآن. أما نحسوا اللي agent sabotage في ال privé، يا خلي privé، ما يصيرش، خلي privé à certain point 30 40% حتى 50% ما يصيرش. مثل المشاكل هذه العباد ما عادش لاقي حتى امان. Tunisair اليوم خاطرها ولات compagnie. اسمع، الناس كل اللي مشاو طلعوا Tunisair يعرفوا à quel point le service il est merdique، à quel point les hôtesses خايبين على الاخر. الناس كل يعرفوا les retards. اخر مرة صار retard في vol interne تونس جربه نتاع قرابة 20 ساعه، دي حاجة مش مقبولة جمله. اليوم وصلنا un point critique d'alerte اللي يلزم الحكومة والشعب يعني تتدخل. ما عادش فما حتى ربع tolérance للناس هذه. Tunisair ولات تعيس على الاخر. هو يتعلموا رسنتري compagnie nationale تخش وقت في الوقت avec sécurité كل شيء. وبالله الزايد نحيوه. Aujourd'hui, on doit trouver une solution permanente et durable pour la compagnie tunisienne Tunisair، خاطر ما عادش راهو حتى tolérance. الحكاية هذه ولات مهزله، ولات حاجة تقلق على الاخر. التونسي مش تونسي، اللي جاي لتونس واللي خارج من تونس، حاجة catastrophique. Donc on cherche toujours la solution. اذا كان الجماعة هذوما اللي كراو الطيارة هذه ما تحسبوش، ministère دخل في حيط، ministère دخل في حيط عند ربي ولا ce sera de la merde. Et pour résoudre ça، بلا يحلوا لنا l'open sky، يزونا من الريق نتاع l'euro وكل شيء، يحلوا l'open sky، تحل المشاكل كل كاين. ميرسي.